السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة منصة التعليم الابتدائي والإعدادي. في الفيديو هذا إن شاء الله غادي نحاول أنني نخدم معكم الجانب ديداكتيكي ديال امتحان مادة الفرنسية دورة يونيو سنة 2017 للتعليم. غادي نحاول أنني نخرجوا الجانب ديال الديداكتيك. ما تنساوش الاشتراك وتخليوا لي كومونتير وديروا لايك وتفعيل الجرس باش يوصلكم الجديد. عندنا هاد لا دوزيام بارتي دو ليبروف فيها 40 نقطة، يعني الجانب ديال الديداكتيك هو جانب جد مهم، لذلك كنركز عليه بزاف. كتشوفوا معنا عطاونا لو تكست، حنا غندوزو مباشرة للأسئلة باش ما نطولش عليكم الفيديو. عندنا كيف ما كتشوفوا معنا عندنا voici ci-dessus un support proposé pour une activité de lecture destinée aux élèves de la 6e année de l'enseignement primaire. قالوا لنا بلي هاد السيبور هذا لو تكست هذا موجه لتلاميذ السنه السادس ابتدائي من التعليم الابتدائي. السؤال الاول يقول élaborer une fiche pédagogique pour cette activité en tenant compte les consignes suivantes. خاصنا نصاوبوا واحد لا فيش مع اخذ الاعتبار هذه الاسئله التاليه. اولا définir deux objectifs d'apprentissage. كيف ما كتشوفوا عليها 4 ديال النقاط. يعني هذا السؤال هذا جد مهم بزاف، مهم بزاف. كنتمنى انكم تاخذوا ورقه وستيلو وتقيدوا معايا الاجوبه، حيت الى ان شاء الله ملي تبغيو تخدموا امتحانات غتلقاو باللي راه الاسئله هي كتعاود. السؤال الاول définir deux objectifs d'apprentissage. بالنسبه لهذا السؤال هذا الجواب ديالو هو التالي. deux objectifs d'apprentissage. شنو الاهداف ديال من التعلم؟ الاهداف من هاد لو تكست اللي غادي يدير الاستاذ. شنو الهدف ديالو؟ الهدف ديالو هو امéliorer la lecture، تحسين القراءه عند التلاميذ. ثانيا développer et enrichir le vocabulaire، c'est-à-dire يعني تحسين مستوى ومعجم التلاميذ، يعني التلاميذ غادي يكتسبوا كلمات جداد، هذه هي enrichir le vocabulaire. ثالثا lire le texte d'une manière expressive، يعني قراءة النص بطريقة متمعنة. وأخيرا reconnaître les caractéristiques du texte، معرفة عناصر النص، خاصة إلا كان عندنا نص وصفي. un texte descriptif عندنا le titre, l'auteur, l'utilisation des adjectifs soit épithètes soit attributs. le titre هو العنوان، l'auteur هو الكاتب. يعني بهاد الأجوبة هذه نكونوا أننا حصلنا إن شاء الله على 4 ديال النقاط. السؤال ب عندنا mentionner la durée et le nombre de séances. دائما لا durée كتكون 45 دقيقة الحصة دائما. ولا ليكتور فيها جوج ديال لا دوري، عندنا عفوا فيها جوج ديال لي سيونس، وكل سيونس فيها 45 مينوت. يعني لا دوري يعني المجموع المده كلها هي 90 دقيقه، ولا سيونس عندنا جوج ديال لي سيونس، كل سيونس فيها 45 دقيقه. يعني الا سمعتوا السؤال غيتخلعوا سؤال صعيب، ولكن الجواب سهل جدا. عندنا 45 دقيقه وكل حصه فيها، عندنا جوج حصص وكل حصه فيها 45 دقيقه. السؤال الثالث عندنا indiquer le matériel didactique à utiliser. ملي كنسمعوا لو ماتيريال ديداكتيك يعني الوسيله الديداكتيكيه المعتمده، يعني شنو الاستاذ دار، شنو هما الوسائل اللي الاستاذ خدم بهم النص باش يسهل العمليه التعليميه التعلميه للمتعلمين. يعني بطريقه اخرى، يعني مثلا انا كاستاذه في هذا الدرس هذا شنو غادي ندير؟ غادي ناخذ صور ديال مثلا عندنا صور ديال الشجره، صور ديال الحيوانات، نلصقهم، نعتمد بالطاطاشو، نجيب فيديوهات، نجيب هادو كاملين كيتسموا وسائل ديداكتيكيه. لو ماتيريال ديداكتيك يعني هما الوسائل اللي الاستاذ اعتمد. بالنسبه لو ماتيريال ديداكتيك في لو تكست هذا عندنا لي زيماج ريبريزونطون ان فييون، عندنا لي زيماج، لو تابلو، هادو كاملين كيتسموا. ندوزو للسؤال دي. عندنا لي تيب دو ديفيكولتي. شنو هما انواع الصعوبات اللي ممكن المتعلم يلقاهم؟ دائما عندنا 3 ديال الانواع. عندنا تيب دو ديفيكولتي سانتاكسيك وليكسيكال وفونيتيك. سانتاكسيك شنو كنقصدو به؟ لي فراز لونغ و ستركتور ديفيسيل، يعني فيما تلقاو لي تيب دو ديفيكولتي غنحطوا ليهم سانتاكسيك، فراز لونغ و ستركتور ديفيسيل. كما كتشوفوا عندنا في لو تكست راه لوتور خدم لينا ب لي فراز لونغ. وعندنا lexical la présence de quels mots ou expressions qui sont difficiles. عندنا استعمال كلمات اللي صعبة،
مثلا غروندي. كاين بزاف ديال الكلمات اللي استعملوا هنا الكاتب صعاب، وهذا الشيء ممكن يشكل لنا بزاف ديال ديفيكولتي، عوائق بالنسبه للمتعلمين. وعندنا phonétique. Certains mots présentent des difficultés d'articulation, c'est-à-dire يعني المتعلم هو التلميذ، يقدر المتعلم ما ينطقش لينا النطق الصحيح للكلمات، يعني كنسمعوا لارتيكولاسيون هي النطق. مثلا فيي غادي يلقى صعوبه باش انه ينطق لينا لو مو فيي. والسؤال الاخير عندنا proposer une activité de prolongement. هذا السؤال هذا حتى هو جد مهم، راه عليه 4 ديال النقاط. يعني اقترح وضعيه للتوسع في الفكره. كيفاش؟ عندنا 3 ديال الحوايج، اما نطلبوا من المتعلمين او هو التلميذ انه يعاود لنا واحد القصه مماثله لهذه اللي عندنا في النص، او لا نطلبوا منه من خلال النص انه يصاوب لنا واحد الديالوج، او من خلال هذا لو تكست، هذه القصه اللي عندنا يحولها لنا الرسومات. كنتمنى انكم تخليو لي لي كومونتير ديالكم. هذا هو الجانب الديداكتيكي في ماده الفرنسيه. الا خدمتوا امتحانات سابقه من 2016 ل 2020 غتلقاو باللي راه اغلبيه الاسئله كيتعاودوا. ما تنساوش تخليو لي اشتراك وكومونتير ولايك للتشجيع، وشكرا.